بقينا نشوف عربيات جديده وبتعطل على الطريق، بقينا نسمع مصطلحات زي العربيه جابت موتور، جابت جوان وش سلندر، العربيه عايز تسقط لها موتور جديد. وكلنا او معظمنا ما يعرفش ان السبب في كده هو نقص او عدم وجود السوائل في العربيه. خلونا في الدقيقتين بس نعرف نقيس ازاي السوائل ومستوى السوائل العربيه دي. قبل ما نقيس السوائل دي او نعرف مستواها كويس لازم تكون العربيه في مستوى واحد، لا عاليه ولا واطيه. اول السوائل دي هو سائل زيت الموتور. ودايما زيت الموتور في العربيه العصايه بتاعه المقياس بتاعه لونها اصفر. ولازم اول ما بنيجي نقيس الزيت لازم نطلع مستوى الزيت نشوفه ونمسح الستيك بتاعته ونرجعها تاني عشان نعرف مستوى الزيت الطبيعي. هنلاقي علامتين، علامة F وعلامة L. F يعني معناها إن الزيت فول أو مستواه مظبوط، و L يعني قليل. تاني السوائل دي هو زيت الفتيس، ودايماً المقياس بتاعه بيبقى لونه برتقالي شوية. وزيت الفتيس زي ما اتكلمنا عن زيت الموتور بالظبط، عليه علامتين، علامة عند حرف C وعلامة عند حرف H. C للكولد و H للهوت. بس لازم ناخد بالنا قبل ما نقيس اي سوائل في العربيه لازم تكون العربيه مبطله وزي ما قلت في مستوى واحد. تالت السوائل دي هو سائل تبريد الرادياتير او ميه الرادياتير زي ما بيقولوا. بس ناخد بالنا من موضوع مهم قوي، ان في عربيات بيبقى فيها رادياتير بس، وفي عربيات بيبقى فيها قربه بس، وفي عربيات بيبقى فيها قربه ورادياتير مع بعض. علشان نقيس الميه لازم نشوف مستويات الميه في القربه بتاعه الرادياتير، او نفتح الرادياتير ونشوف المستوى الميه في الرادياتير نفسه. رابع السوائل دي هو زيت الباور ستيرنج او زيت علبه الدركسيون الباور. خدوا بالكم ان في علب دركسيون كهرباء وفي علب دركسيون باور هيدروليك عادي. عشان نشوف مستوى الزيت في علبه الدركسيون الهيدروليك العادي هتلاقي مستويين للزيت، علامتين، علامه عند ماكس وعلامه عند من. وطبعا لازم العربيه زيتها ما يكونش عند من، يعني مينيموم، لازم يبقى عند ماكس. خامس السوائل دي هو زيت الفرامل. وزيت الفرامل برضو عنده علامتين، علامة عند ميكس وعلامة عند من، ولازم تكون دايما عند ماكس. وهم دول الخمس سوائل اللي لازم نفحصهم بصورة دورية، مش هياخدوا أكتر من دقيقتين وربنا يسهل.